السلام عليكم. قال لي خويا توتو، في refroidisseur مكتوب بالعربيه، est-ce que d'origine ولا لا؟ لا، شوف la pièce تاع لاند روفر كاع يكتبها لك. ها هاي راك تشوف فيها لاند روفر، شوف ها هاي الجودة ومنا ومنا، هالك بالعربية بالانجليزية وين حبيت. ها وزيد STD، ها راك تشوف فيها، راك تشوف STD، ها راك معايا، يكتب لك بالعربية خويا العزيز la pièce كاع. دوك نزيد نوري لك filtre à l'huile كلشي. هاوليك هذا نقيتو انجينيوم 240، جبت له vilebrequin جديد في الصندوق، راني حنمونطيه. راك تشوف فيه، هاوليك جديد neuf، ما مشاش دقيقه. راك تشوف فيه، شوف هنا تعرفوا جديد جديد جديد. شوف فيه coussinet جديده، STD تاعو، joint cuir. دوك نبداو نغلق فيه pompe à l'huile وصوالحو الريح باش تنقي تقابي وكل شيء. خويا العزيز مكتوب بالعربيه، خاطش la plupart هادو طوموبيلات يروحوا جهة الشرق الاوسط، السعودية والامارات ومن هادوك يهضروا غير بالعربيه. خشتهم يا خاك ابو بكر، عطيت لك معلومه، زيد لك حاجه، ربي يصلح الحال.